غادي تكونوا تتسائلوا اليوم اشنو تندير في الكوزينه. اليوم غادي نوريكم 3 ديال الوجبات يمكن لكم تاكلوهم باش تزيدوا الوزن. كنتي شي واحد تيتريني وتيعاني انه يزيد الوزن، يعني الا كنتي تتريني تاكل والو ما قدرتيش تزيد الوزن، ممكن تبع هاد الوجبات اللي تنقول لك اختار وحده ولا جوج ولا اختارهم كاملين غادي تزيد الوزن. وإلا كانت شي بنت هنا تتشوف فيا يمكن ليها دير بحال هاد الوجبات. دونك نبداو بالوجبه الاولى اللي هي وجبه الفطور. غادي يكون عندنا الشوفان، غادي تكون عندنا واحد 50 غرام ديال الشوفان، غادي نعبروه هنايا، غادي نديرو 50 غرام، ها هي غادي نديروها في الماء وغادي نصايبو لوبليت ديالنا بالبان دومي. دونك غتكون عندنا 4 البيضات، يمكن ديرو 4 يمكن ديرو 3 يمكن ديرو 2 اللي درتو. غادي نخلطوهم غادي نزيدو فيهم الملحه والبزار، شويه الملحه شويه البزار. غادي ناخدو معلقه صغيره ديال الزبده هكا تقريبا، معلقه صغيره هكا. هذه الزبده ليجير ما فيهاش الفات. وغادي نخويو البيض ديالنا هنايا، نهزو ديك الساعه تنحلو هاد البان دومي هذا ياك، تنديرو ليه هاد اللقطه هادي بالضبط، تنديرو ليه هكا وتنقلبوه حتى تيولي عندنا واحد لاكوش ديال البيض هنايا، وتنديرو نفس القضيه هادي وتنقلبوها وتنغطيوه وتنخليوه يطيب، وتنجيو نحركو الشوفان ديالنا. بعد ما درنا هاد المراحل هادو كاملين طابينا الشوفان ديالنا، ها هو راه مشى منو الماء تقريبا، ما بقاش منو فيه الماء بزاف. غادي نديروه في هاد الزلافه 50 غرام ديال الشوفان اللي غادي نزيدو عليه باش نطلعو شويه الكالوريز ونديرو اكسترا كالوريز، حيت هذا ريجيم ديال زياده الوزن. الناس اللي ما تيقدروش يزيدوا الوزن يمكن لهم يديروا هاد الشيء هذا. يمكن لك تزيد فيه بنانه اولا اي فاكهه بغيتي، ولكن انا غادي نزيد فيه 20 غرام ديال ميلكا الشوكولاط. يمكن لك تزيد فيه اي شوكولاط بغيتي، المهم انا هادشي اللي لقيت في الدار. غادي نديرو هكا، دونك غادي نزيد فيه 20 غرام ديال الميلكا، غادي نحطها فيها هكا مع الحراره، غادي تذوب مع الحراره. وغادي نجي لهنا باش نزيد معلقه ديال العسل من الفوق، معلقه ديال العسل ها هي. اجي نشوفو هاد لومريت ديالنا، غادي نديرو لها هكا، هادي غادي نقلبوها الجهه الاخرى كما قلت لكم، ها هي تقلبات مزيان. غنعاودو نقلبوها هكا، دونك غنخليوها طيب واحد شويه وغادي نوريكم كيفاش غادي نجمعوها باش تولي عندنا عباره على ساندويتش. هاد الوجبه هادي متكامله، فيها الكاربس وفيها البروتين وفيها الفاتس. الكاربس جاي من الشوفان والشوكولاط والعسل ومن الخبز اللي درنا فوق البيض. البروتين والدهنيات جايين من البيض، حيتاش الصفر ديال البيض فيه الدهنيات والبياض ديال البيض فيه البروتين. سو عندنا بروتين كاربس دهنيات، فطور متكامل يمكن لك ديرو في المرحله ديال التدخين ديالك. دونك الا جربتيه قولها لي في الكومونتير، ولا الا ناوي تجربو قولها لي في الكومونتير. دونك هنا تنظن ان هادشي طاب، غادي نديرو هكا هاد الشيء هادي هاد الجمعه هكا، وهاد الجهه هادي غادي نجمعوها لهنا حتى هي. وغادي تبقى عندنا هاد الجهه هادي. دونك تيولي عندنا ساندويتش بهاد الطريقه هادي مجموع. يمكن لك تقلبها هكا وطيب هاد الجهه هادي وتقلب الجهه الاخرى. هذا هو الفطور ديالنا، نتلاقاو معكم في الريبا الثاني اللي هو الغدا.
دونك هذا هو الشكل النهائي ديال الربا ديالنا. ها هو البيض عندنا هنايا، هذا هو الساندويتش ديالنا ديال البيض البان دومي، وهنايا عندنا الشوفان فاش تخلط. دونك هذا هو الفطور، ممكن تجربوه، جو سوي سيور انه غادي يعجبكم. جا الوقت فاش غادي نطيبوا الربا الثاني اللي هو الربا ديال الغدا. دونك شنو غادي يكون عندنا في المقادير ديال هذا الربا هذا؟ غادي تكون عندنا 250 غرام ديال الدجاج، 100 غرام ديال البصله، و100 غرام ديال الفلفله، غادي تكون عندنا شويه ديال الثومه. هذا الشيء اللي غادي نديرو في هذه المقله هذه. دونك غادي نطيبوه بالزبده، وعندي هنا لي باط. هاهما. دونك غادي نصايبوا لي باط بالدجاج بلا صوص بلونش. لا صوص بلونش هي اللي غادي نصايبوا في هذه الكاسرونه هذه. دونك اجي دابا نطيبوا الدجاج هو الاول. بين ما تسخن هذه المقله غادي نديرو فيها معلقه ديال الزبده كما العاده، معلقه صغيره ديال الزبده. المهم بغيتي ديروا الزبده هذه تقريبا 15 غرام ديال الزبده هذه. بغيتي ديروا معلقه كبيره ديروها، معلقه صغيره على حساب كل واحد اشنو تيعجبو، على حساب كل واحد شحال بغا يزيد ديال البوا. الا كنتي بغيتي تزيد البوا بزاف غادي خصك تكثر لي كالوري. هاي الزبده تذوب. دونك غادي نلوحو الدجاج هنايا، وغادي نخليوه حتى يطيب واحد شويه، نص طيبه عاد. غادي نلوحو عليه الفلفله والبصله، حيتاش الفلفله والبصله انا تنبغيهم ما يكونوش هارين بزاف وطايبين مع الحراره، تنبغيهم يكونوا قاصحين شي شويه. دونك غادي نخليوه حتى يطيب واحد 10 دقائق عاد نلوحو عليه هادو. انا شنو كنزيد للدجاج؟ كنزيد ليه شويه ديال الثومه، هادي 2 دروس ديال الثومه تقريبا غادي نزيدهم ليه هنايا، شويه ديال الملحه تقريبا هكايا شويه، وشويه ديال البزار تقريبا راه هاد شويه تقريبا. تيبان لي هاد الدجاج هذا راه بدا تيطيب. دونك غادي نزيدو كما قلت لك البصله ديالنا والفلفله على الدجاج. لي باط هما طابو غادي نطفي عليهم ونصفيهم دابا واحد شويه. اجيو معايا دابا نشوفوا لاصوص بلونش اللي علاش دايره هذا الفيلم هذا كامل. دونك لاصوص بلونش اللي غادي نصايب انا دابا اليوم غادي تكون بالدقيق، الزبده والحليب. دونك شعلنا على الكاسرونه، غادي نديرو فيها سيدي معلقه ديال الزبده بحال هكا، وغادي نجي نزيد واحد شويه ديال الدقيق هنايا فوق هاد الزبده هادي. بالنسبه للاصوص غادي نزيد شويه تقريبا. انا راه ولفت هاد لاصوص هادي داكشي علاش عرفت القياس. دونك يعني ميزاني تقريبا جهد معلقه كبيره. الا بغيتو لاصوص تكون مشدوده شويه ياك يعني ثقيله زيدوا فيها الدقيق كثر. بغيتو لاصوص تكون جاريه ما تكثروش الدقيق. دونك غادي نخلطو هكا، وهذا الشيء هذا اللي تيولي عندنا فاش تنديرو الدقيق مع الزبده. دونك كتشد بعضياتها وتتولي بحال الرمله. ولكن فاش غادي نزيدو الحليب كلشي غادي يتطلق وغادي تولي عندنا صوص. دونك غادي نبداو نزيدو الحليب تدريجيا بشويه بشويه هكا. اون فوا تنزيدو الحليب تنبدا نخلط هكا. انتوما الا لاحظتوا هاهي بدات تكون عندنا لاصوص. ها باش ما تنشوف هذا الشيء بدا يتجمع كنزيد ثاني الحليب. دونك تنبقى تندير هذه العمليه هذه حتى تتولي عندنا لاصوص ديالتنا على حساب كيما بغيناها حنايا، جاريه ولا مشدوده. دونك غادي نزيد واحد شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه في لاصوص ثاني. كما تنقول لكم راه داكشي على حساب الذوق كل واحد وكيفاش تيبغي ياكل الماكله ديالو. دونك انا تعجبني الماكله حاره، دونك غادي نكثر شويه من البزار. انا شخصيا عندك يمشي يكثر شي واحد البزار يقول لي راه قلتي لي، انا ما قلتلكش. داكشي على قد القياس اللي بغيتي نتايا. ها هي بدات تتجمع اذا تتصايب. الدجاج ديالنا بدا تيطيب حتى هو، هانتوما طاب كاع ماشي مشكل. لي باط ديالنا تصفر غادي نزيدوهم على الدجاج. هادي عمليه مهمه، غنزيدوهم باش يتخلطوا مع الدجاج باش نزيدو لاصوص في الاخر ونخلطوا كلشي. غادي نطفيو عليها المقله ونغطيوها باش يبقى سخون ونجيو نكملوا لاصوص ديالتنا. دونك هادي هي التجمعه الثاني. غادي نزيدو ثاني لاكوش الثالثه ديال الحليب تقريبا. ممكن تزيدوا فوق منها لا كريم فريش اللي عندكم، ولا تحكوا فوق منها الفرماج، يا اما موتزاريلا يا اما فرماج حمر باش تزيدوا تعقدوا ديك التكستور وتعطي نسمه ديال تشيزي. دونك انا تنخليها هكا، ما تنبغيش ندير اكسترا فات حيتاش طالع عندي الفات في النهار. دونك تنبقى مقطار غير على الحليب والزبده والدقيق. الوغ لاصوص ديالنا واجده، ها هي كيما داكشي كيما تخيلتها ها هي كاين. ما بقى لنا الا نزيدوها فوق لي باط ديالنا تقريبا اللي طابو كومبليتومون مع الدجاج. وغادي نخويو لاصوص هنايا فوق لي باط، وغادي نجيو باش نخلطو كلشي في المقله ديالتنا. ها هي
ونحاولوا ما امكن نخلطوا مزيان باش لاصوص تشد لينا في لي باط مزيان. في الاخر نجيو نحطوها في الطبسيل. وهكا تنكونوا سالينا وصايبنا لي باط ديالنا الواعرين على الطريقه البعزيزيه. بيان سور قولوا لي دابا هادو الا كليتوهم واش ما غاديش تزيد الوزن؟ الناس اللي تيقولوا لي ما قدرتش نزيد الوزن، لا شتي الا كليتي هاد الشيء عندك واحد السيمانه ولا جوج سيمانات تقدر تزيد فيها 4 كيلو. راه السط راه ايبر كالوري. شوف كاين واحد البلان، بغيتي تزيد الوزن خصك تاكل، ما كاينش طريقه اخرى. خص لي كالوري اللي تاكل يكونوا اكثر من دوك لي كالوري اللي تتحرق. دخل لي اخويا في الماكله وما تنساش لونطريمون حتى هي، وما تنساش بيان سور تحسب لي كالوري ديالك. علاش؟ لان ولا ما حسبتيش ثاني غادي تولي تتخربق ما بين الكاربس والبروتين والفات. حاول بامكان تاكل بزاف البروتين وبزاف الكاربس والفات، رد منو البال. دونك هذا ما كان تلاقاو في الربا الثالث. دونك جا الوقت باش نصايبوا الربا الثالث. دابا راه تقريبا 12 الليل هادي وحدات الليل. يلا غادي ناكل الربا الثالث. غادي نوريكم المقادير ديال الربا. غادي نسلقوا بعدا شويه الروز. الماء راه ها هو درتو هنايا راه سخون. ديروا تقريبا الا كان عندكم ميزان ديروا 100 حتى 150 غرام. غادي نخليوه يتسلق وغادي نوريكم المقادير. دونك غادي يكون عندنا الطون 150 غرام معبوره، 100 غرام ديال الجلبانه، غادي يكون عندنا الشامبينيون والمايس، غادي تكون عندنا الفلفله. هادشي كامل غادي نديروه هنايا وغادي نخلطوا عليه الروز. دابا هادشي خليوه ونساوه واجي تصايبوا معايا واحد لاصوص اللي غادي نخلطوا بها هاد الروز. هاد لاصوص هادي هي لاصوص ديال الشاورما ولكن في ميزون تنصايبها في الدار. تقدروا ديروا داك بيرلي خضر اللي هو ناتور ما فيهش السكر، هذا بيرلي فيه السكر. دونك غادي نصايبوا به هاد لاصوص هادي. جربوها راه زوينه وكتبوا لي في الكومونتير، عطوا لي الخبر في الكومونتير كي جاتكم. لاصوص غادي تكون فيها بيرلي، غادي نخويوه في واحد الزلافه بحال هكا ياك كامل حتى ما يبقى فيه والو. غادي نزيدو عليه البزار والملحه، شويه ديال البزار كما قلت لكم. اللي تيبغي الماكله حاره يكثر البزار، اللي تيبغي داكشي على قدو ينقص البزار. دونك عند البزار انا درت شي شويه تقريبا، ها هو نزيد واحد شويه. الملحه غادي ندير معلقه صغيره ديال الملحه بحال هكا. غادي تكون عندنا نص حامضه غادي نعصروها فيها بحال هكا. وغادي نجيو باش نحكو فوق منها هاد الثومه هادي. غير شويه ثاني باش ما تجيش ثاني لاصوص حاره. ونخلط هادشي مزيان. وغادي نزيد فيها واحد شويه ديال القزبور من الفوق بحال هكا ونخلطها. دونك تقريبا تكون عندنا 85 غرام ديال لاصوص واعره. عرفتي التكستور ديالها والمذاق ديالها زوين، مخلطه فيها الحلاوه والحموضه والملوحيه. المهم هادي سبيسيال ديال الشاورما، هي تتجي احسن بيرلي خضر. انا درتها دابا اليوم بيرلي زرق حيتاش ما كاينش بيرلي خضر. دونك هي باش غادي نخلطوا هادشي كامل، الجلبانه مع الروز مع كلشي. دونك هنا الروز ديالنا طاب، غادي نصفيه ونرجعوا معكم باش نخلطوا كلشي ونوريكم الربا النهائي كي داير. دونك شنو درنا؟ خلطنا كاع داك المقادير اللي وريناكم في الاول، الجلبانه، مايس، شامبينيو، الفلفله خضراء والطون، خلطناهم هنايا. لاصوص ديالنا واجده قديناها. دابا غادي نخويو عليهم الروز، ها هو نخلطوه مزيان. ونخلطو ونديرو لاصوص فوق منه بحال هكا. ونحاولوا نخلطوا هادشي مزيان لله باش ما تيشهيكمش هادشي. انا غنبارطاجي معكم غير داكشي صحي وبنين وتقدروا توصلوا به لي زوبجيكتيف ديالكم، الزياده في الوزن اولا النقصان في الوزن. دونك هنا بارطاجيت معكم الماكله اللي تناكل انا شخصيا فاش تنبغي نزيد البوا شويه، ندير واحد لا بريز دو ماس اولا لا بريز دو بوا. دونك هذا هو الربا ديالنا الثالثه ديال الشلاضه اللي تناكل غالبا بالليل. هذا ما كان. نخلي لكم ثاني الحريه في الكومونتير باش تقولوا لي اي حاجه. بارطاجي مع صحابك اللي بغيتوهم يشوفوا هذا الفيديو يقدر تنفعهم باش يزيدوا الوزن، ولا بارطاجيها مع العائله ديالك مرحبا بك. المهم قول لنا اي حاجه في الكومونتير، داكشي راه فابور كما قلت لك. وان شاء الله الا بغيتيني ندير فيديوهات اخرين بحال هذا الشكل هذا قولها لي في الكومونتير، ونتلاقاو ان شاء الله مره اخرى.